الخطرة اللي فاتت شفنا باللي الدماغ والسلوك تاع الإنسان هو نابع عن التأقلم حسب البيئة، وهذا التأقلم يكون في الجينات وفي الثقافة، ويليق يكون كاين توافق ما بيناتهم. هذا تبينه لنا نظرية تاع دول inheritance theory اللي هي كانت الموضوع الأساسي تاع الفيديو اللي فات. في هذا الجزء غادي نشوفوا شنو هما أهم العوامل والدوافع تاع كاع التحرش والاعتداءات الجنسية. هي في الصح كاين تقسيم بين أنواع تاع تحرشات واعتداءات ماشي كاع كيف عادة هادو نعتبروا فيهم الاغتصاب اللي هو الحالة شغل هي الاكستريم في هاد كاع السلوكيات. اذا الخطره اللي فاتت هضرنا على الثقافه والبيولوجيا، هاد الخطره غادي نشوفوا هل الاسباب ولا الدوافع ولا العوامل المتعلقه بهذه الظاهره هل هي اجتماعيه ام بيولوجيه ام ماذا، وبناء على هذا نحاولوا نخرجوا بحلول عمليه. كي نجي نشوفوا التفسير تاع هذه الظاهره غادي نلقوا بصفه عامه زوج تاع توجهات. الاول جاي مع علماء الاجتماع اللي ساعد فيه النظريه النسويه ولا the feminist theory. The feminist theory تشوف باللي سبب هذا التحرش والاعتداءات الجنسية وقع راجع بدرجة أولى ماشي العوامل البيولوجية وإنما للبناء الاجتماعي، يعني عندها علاقة بالتنشئة الاجتماعية، وباللي تاني يشوفوا باللي كاين نظام أبوي مبني على السلطة هو اللي تنتج عليه هذه التنشئة، وباللي الحل راح يتمثل في مكافحة هذا النظام عن طريق تحقيق المساواة بين الجنسين. هذه بصفة عامة مثال على هذه النظرة يظهر في هذا الكتاب تاع Against Our Will مثلا. هذا الكتاب كتبتها صحفية أمريكية فيمينيست في السبعينات، وكان عندها تأثير كبير في على الرأي العام وتاني على القوانين الخاصة بالاغتصاب والإكراه الجنسي وهذا الصوالح. كاين توجه تاني اللي يشوف باللي لا ظاهرة كيما هذه مادام راها متعلقة بالجنس إذا ما تقدرش تفهمها مليح وتحد منها إذا فكرت غير في الجانب الاجتماعي وتجاهلت كليا العامل البيولوجي. مثال على هذه الرؤية اللي هي عادة تكون رؤية هكا رؤية تطورية evolutionary view هو كتاب هذا Natural History of Rape اللي دوك شوية هكا نعادو نقولوا ليه. احنا قبل كاع ما غادي نشوفوا اصلا اذا كاين اختلافات بين المجتمع تاعنا والمجتمعات هذيك الاخرين اللي هضرنا عليهم الخطره اللي فاتت، غادي نشوفوا بالخف الحلول اللي خدموا بها المجتمعات هادو اللي يتعاملوا مع المشكل هذا قبلنا والنتيجه تاعهم واش كانت. كنت تفكروا في الفيديو تاع Systemic Problem درت من قبل على معدلات الاغتصاب، هاد النقطة هضرت عليها ديجا، ورحنا شفنا في الدراسات تماك نتائج تاع هادوك الحلول لقيناهم باللي طبقوا الحلول المقترحة بناء على نظريات هادو تاع الفيمينيست، يعني كما قلت لي فسروا الاغتصاب على أنه تجسيد لسلطة الرجل على الضحية تاعه، والنتائج تاع هاد الحلول اللي طبقوهم رصدوهم في سنوات 2000 هكا يعني 30 عام من بعد، ولقاو باللي معدلات تاع الاغتصاب هذه زادت ما نقصتش. هذه كاع مقدمه باش نوصل لنقطه باللي كون كاع نعتبروا باللي ما كانش فرق بين المجتمعات، باللي المجتمع تاعنا ومجتمعات الاخرين اوروبيه ولا دوك ويرد اللي هضرنا عليهم الخطره اللي فاتت، كون كاع نفترضوا باللي ما كانش فرق ما بيناتنا، حتى الاجراءات اللي خدموا بهم هما على ارض الواقع لحد الان ما حلتش المشكل، العكس زادت المشكل، معدلات الاغتصاب زادوا. مالا هذه كاع الرؤيه تاع الفيمينيست تيوري اذا ما كانت غلطه راها على الاقل فيها مشكل كبير. نقدروا ندخلوا في الاسباب تاع نشوفوا علاش كاين حياز لسياسات معينه مقارنه مع اخرى وكاع، بصح هذه كاع هضره ما تهمناش اليوم غادي انا هنا نركز غير على الجانب العلمي، وغادي نروحوا ديريكت للنظره الاخرى هذيك المخالفه اللي تشوف باللي الاكراه الجنسي بصفه عامه الدافع تاعها الرئيسي هي غريزة التكاثر اللي كان عند كاع الكائنات في الطبيعة. والفرق بين هذه النظرة اللي مبنية على the evolutionary theory والنظرية الأخرى the social theory هي أنه هذيك النظرية الأولى تاع the social theory تشوف باللي الدافع الأساسي تاع هذه الظاهرة هي الثقافة الحالية كما قلت اللي تدفع بالأفراد لممارسة السلطة الذكورية تاعهم على المرأة أو الضحية بصفة عامة. والنظرة هذه الثانية اللي هي النظرة التطورية تقولنا باللي صح كاين استعمال السلطة، كاين فرض قوة ولا هيمنة ولا سيطرة، بصح هذه القوة المسلطة هي ماشي الهدف بحد ذاتها، وإنما تشوف اللي هي وسيلة لتحقيق غريزة جنسية بيولوجية، وبما أن الدافع هو تحقيق هذه الغريزة الجنسية ثم تنجمش تكون نتاج تنشئة اجتماعية كما تقول هذه النظرية الأولى. The use of sexual coercion by males is very, very widespread across species. I mentioned the insects research I did, but much of the coercion research has been done, some been done in birds, but most of the detail work has been done in non-human primates. So chimps and other non-human primates where sexual coercion is very common. Chimp males do have the same diversity of sexual coercion as people do. So males rape sometimes, they harass females,
and get sexual coercion that way, just harass the female until it's so costly to the female that she has to give the guy sex. And so I say, for example, rape. And then I say, I lecture on the topic, and I do. In my course in social evolution, there's one full lecture on forced copulations. I don't believe in using the human word out of context, although, well, never mind. There's one... I mean, you would not say animals commit rape. Non-human animals, I mean, we're they animals. commit forced copulations. So don't use the word rape if it has human connotations, because that brings the human connotations into the animal example. Just describe it more objectively. It's a forced copulation. Now, I was going to say, since you brought it up, if you've ever seen a forced copulation in ducks, and ducks are one of the very few species of birds that have forced copulations, it goddamn well looks like rape. I mean, it looks bad. I've seen it once in a pond in I think it was Santa Cruz maybe, and it was a gang rape, which is also characteristic of the ducks. One of the arguments against that is that this is all culture, and that if we had a truly equal society, these kinds of abuses, power abuses, would not happen. And along those lines, and you can comment on this, that rape is not about sex. This is the sort of equality feminism argument. Rape is about power, not about sex. I think that's stupid on its face. Rape is about both sex and violence. It is not just violence. It is not just asserting power over women. It's using violence to get sex. It's violent sex. And has rape been selected for? There's no question about that. كنا ناخذوا هذاك الشيما تاع الدول اناليتيس ثيوري، تما غادي نشوفوا بلي هذيك النظريه الاولى تاع الفيمينست ثيوري تاكد غير على هذه تاع بلي الاساس تاع هذا المشكل جاي من البناء الاجتماعي ولا جاي من الثقافه. والنظره الاخرى تقول بلي لا، الاصل جاي من الغريزه تاع التكاثر، تما من المنظور هذيك تاع الجينات وكاع، ومن بعدها كاين الثقافه هذيك نجم تزيد ولا نجموا نخدموا فيها باش نروح حلول ولا صوالح كيما هكا. تما النظره الاولى تاكد غير على هذه القناه الاولى، النظره هذه الزوجه تاكد عليهم في زوج. هذه هنايا بصفه عامه. إذا كما قلنا عندنا العامل هذا تاع باور، السلطة اللي أكدوا عليه علماء الاجتماع، واللي مازالنا نقولوا لحد الآن باللي صح كاين، يعني عنده دور، هذا غادي نحطوه هنايا. والعامل المحرك ولا الدافع الأساسي اللي هو الغريزة الجنسية تاع التكاثر اللي غادي نحطوه هنا في هذه الجهة. كون نشوفوا مليح نلقوا باللي حتى في السنوات 2000 هكا عاد باش بداو العلماء يفيقوا، بداو يتحققوا من العاملين هادو زوج، تطوري والعامل الاخر الاجتماعي الثقافي. بداو يستعملوا مثلا هنايا في الدراسه بداو يستعملوا واحد الطريقه اسمها برايمين. هذه برايمينغ شغل يرسلوا لك هكا اشارات هكا في المخ، يرسلوهم في ميلي سيكندز، انت تشوفهم بطريقه لا واعيه، بصح يكون عندهم تاثير على القرارات تاعك. هذه الاشارات الطريقه هذه مشهوره يستعملوها بزاف، تما في التجربه غادي ياثروا لك على السلوك تاعك بلا ما انت تكون فايق. هيا داروا هاد العفسه تاع برايمين، بداو يشوفوا شغل بالضبط هكا التاثير تاع باور من جهه وتاع السكشوال انستينكت من جهه اخرى، التاثير تاعهم على التحرش والاعتداءات كيفاش يكون. لقاو باللي في زوج عندهم تاثير بصح، لقاو باللي عندهم تاثير على نوعين مختلفين من التحرش، ما عندهمش تاثير كيف. الاول هذاك اللي متعلق بالغريزه الجنسيه اللي يهضروا عليه بزاف تاع التطور، هذا كان متعلق بالشورت تيرم ميتين اورينتيشن، يعني العلاقات الجنسيه هكا العابره ولا قصيره المدى. ومتعلق ثاني بالانوانتد سيكشوال اتنشن، هذه الغريزه الجنسيه متعلقه بهذا الزوج. والعامل هذاك الثاني تاع باور تاع السلطه كان عنده علاقه اكثر مع هوستال سيكشواليتي، يعني السلوك الجنسي العنيف، وثاني الجندر هاراسمنت. تما الدافع هذا تاع باور عنده علاقه بهذو الزوج. تما هادو في زوج باور والسكس، في زوج عندهم تاثير بصح ما عندهمش غير تاثير غير هكا كيف عندهم تاثير على النوعين مختلفين من التحرش الجنسي. دروك مادام عرفنا هذه، هنا وين غادي ندخلوا في الخصائص تاع المجتمع تاعنا الثقافيه والجينيه. اوكي، تما غادي نهضروا على شورت تيرم ميتين اورينتيشن ولا ميتين استراتيجي،
غادي نهضروا تاني على السلطه اللي عندها علاقه بالدومينانس هيراركي. غادي نهضروا على هادو في زوج متعلقين بالسايكولوجيكال ادابتيشن اللي هضرنا عليهم الخطره اللي فاتت. ورينا شنو معناتها سايكولوجيكال ادابتيشن وكيفاش تكون في المخ. ورينا تاني قلنا باللي متعلقين بانظمه ثقافيه واجتماعيه معينه. هذه كاع حضرناها في الجزء الاول اللي فات. دروك هذه short term mating orientation شهيه، هذا سلوك معين. قلنا باللي كاين ناس تميل باش يكون عندها علاقات جنسيه قصيره المدى، وكاين ناس اخرين يفضلوا باش يكون عندهم علاقات طويله المدى. تما هذا سلوك. احنا دروك غادي نروحو نشوفوا الدراسات على هذا السلوك. كي نشوفوا في اكبر مجله علميه متخصصه في المجال هذا تاع السلوك اللي هي هذه personality and individual differences، غادي نشوفوا فيها اذا الناس عندهم هاد السلوكات كاع كيف ولا لا، كاين فرق بين المجتمعات ولا بين الافراد. اوكي، غادي نلقاو باللي كاين فرق بين الاجناس. هذا الفرق يظهر في خصائص فيزيائيه وسلوكيه في زوج مرتبطه بالهادي RK reproductive strategy. اوكي، شاي هذه RK استراتيجي ولا اسمها تاني لايف هيستوري استراتيجي. كنت تفكروا هذا شحال درت فيديو قديم شويه، بصح درت فيديو كامل هضرت فيه عليها. تتفكروا باللي قلت كي نشوفوا الكائنات الحيه نقولوا باللي عندهم استراتيجيتين في التكاثر. كاين اللي يتبعوا استراتيجيه تاع يولدوا بزاف وما يستمروش بزاف في ولادهم، وكاين اللي العكس يولدوا عدد قليل مقارنه بالاخرين بس يستمروا فيهم بزاف. هذه كاين عند كاع الكائنات الحيه. قلت بالي تاني كي نشوفوا عند الانسان عند البشر نلقاو بالي تاني كي نقارنوا بين البشر نلقاو بالي كاين بني ادم يولدوا بزاف وما يستمروش بزاف في ولادهم، وكاين ناس اخرين يولدوا عدد قليل بس يستمروا فيهم بزاف باش يضمنوا لهم البقاء تاعهم. هذه اسمها لايف هيستوري استراتيجي. علاش كاين واحدين يولدوا بزاف وكاين واحدين يتبعوا استراتيجيه واحده اخرى تاع الكاليتي؟ هي على حسب البيئه اللي نكونوا فيها. كاين بيئه اللي تكون فيها خطر شغل اسمها unstable environment، بيئه متقلبه اللي ما تنجمش تتوقع فيها شغل يصرى. تما هذه غادي تمدلك الناس ولا كائنات بصفه عامه اللي يتبعوا استراتيجيه هذه تاع العدد، خاطرش ما تنجمش تايا تتوقع شغل يصرى غدوه، خاطرش البيئه هذيك متقلبه بزاف. على بها افضل استراتيجيه هنا هي انه الناس ما غاديش تتبع الكواليتي وانما تتبع الكونتيتي العدد. وكاين هذاك الانفايرمنت اللي يكون ستيبل اللي تنجم تتوقع فيه شغل يصرى غدوه. هذاك الانفايرمنت يمدلك استراتيجيه هذه زاوجه. كون نشوفوا بين الاجناس ولا بين المجتمعات غادي نلقاو باللي البني ادم، نهضروا على البني ادم دروك، نلقاو باللي البني ادم ولا المجتمعات اللي يطوروا في هذيك البيئات اللي كانت ستيبل اللي تنجم تتوقع فيها شي غادي يصرى، هذه غتمدلك adaptations psychological adaptation physiological تاني تاع psychological adaptations اللي تمدلك وحدين يكونوا يميلوا للاستراتيجيه هذه تاع الكواليتي. وعندنا في الاكستريم الاخر اللي البيئه تكون فيه متقلبه كما البيئه تاع افريقيا تحت الصحراويه اللي هضرت عليها تاني في فيديو اخر. هضرنا باللي فيها بكتيريا بزاف وما تنجمش تتوقع فيها شي غادي دائما يصرى. من العوامل اللي تؤدي للوفاه تماك ماشي جايه موسميه كما في مناطق اخرين، وانما قادره تصرى في اي لحظه. هذه شي غادي تكون فيها افضل استراتيجيه باش الناس يعيشوا تماك هي الاستراتيجيه هذه تاع العدد. تما تولد اكبر عدد ممكن من الاولاد وتنقص من نسبه تاع الاستثمار تاعك فيهم، خاطرش ما تنجمش تعرف نتايا شي الحاجه اللي غادي تؤدي للوفاه تاع في هذيك البيئه. تما قادر تستثمر في واحدين بزاف ومن بعد في التالي يموت بطريقه غير متوقعه. تما هذه شغل الاكستريم زوج. عندنا الاكستريم الاول تاع الكي تاع الكواليتي غادي نلقوه في شمال اسيا بلايص كيما الصين كيما الشمال تاع اليابان وصوالح كيما هكا. وعندنا الاكستريم الزوج اللي نلقوه في المناطق تاع افريقيا تحت الصحراويه. هنايا شغل غادي يخرج لنا هكا سبيكتروم. عندنا تاني بالنسبه للاوروبيين تاني هما جايين في الوسط بصح جايين يميلوا اكثر للكي. دونك هذه استراتيجيه بصفه عامه. كما قلت كاين فروقات بين المجتمعات تبع هذه الاستراتيجيات. تما عندنا psychological and physiological adaptations اللي تخلي كل واحد يتبع استراتيجيه مختلفه. وهذه الفروقات تاني على بالنا باللي نسبه كبيره منها جينيه. عندنا واحد التول اسمه الديكاي فاكتور بين نحسبوا ونشوفوا ثاني العامل الوراثي اللي اثر لنا في الاستراتيجيتين. في هذه النظريه تاع fast and slower productive strategies. slow هي تاع quality وfast هي تاع quantity. ندخلوا من بعدها في الديتاي هنايا. بس المهم في هذه النظريه عندنا هذه الظواهر تاع التحرش الجنسي وتاع الاغتصاب وتاع كاع الصوالح اللي غنهضروا عليهم وهما مرتبطين بهذه تاع short term mating strategy. على بها مثلا كيشوفوا في هذوك البيئات اللي يكون فيها الحرب بزاف ويكون فيها صراعات بزاف وكاع يزيدوا فيهم هاد الجرائم تاع الاغتصاب وكاع يزيدوا فيهم. علاش؟ خاطرش البيئه تكون متقلبه ما كاين شعور بالموت. على بالك تستعمل هاد الطريقه تاع فاست لايف هيستوري استراتيجي. خاطرش حياتك ما غاديش تنجم دير لها بلانينغ ولا استراتيجيه طويله خاطرش ماكش ضامن نتايا باش تبقى الوقت طويل. على بها يكون عندك هاد الاستراتيجيه تاع بالخف تاع اللي تكون عندك فاست لايف
هذه الاستراتيجية تزيد تديكلونشا بسهولة في الدماغ تاع البني ادم بصفه عامه وتاع بني ادم اخرين بصفه خاصه على حسب التاريخ التطوري تاعهم. هذه نشوفوها على حسب البيئه. بصح الناس بصفه عامه كي تكون هكا جو متقلب ولا جو فيه الشعور بالخطر الدائم ولا الشعور بالموت باللي قادر يكون في اي لحظه، ايا يستعملوا هذه الاستراتيجيه ولا هذه الاستراتيجيه تجي عندهم غريزيا. على بيان نشوفوها في الحروب ولا نشوفوها تاني في يكون مثلا فلسطين كونتر اسرائيل، نشوفوا فلسطينيين يولدوا بزاف خاطرش اكزيستنشال سيكيورتي ناقصه، تما على بها يستعملوا هذه الاستراتيجيه تاع يولدوا بزاف. ولا نشوفوها تاني في الحروب في الاغتصابات وكاع اللي يصراو في الحروب، خاطرش الغريزه تاع الرجال تماك تخليهم باش ينوعوا الجينات تاعهم كاستراتيجيه باش يخلوا اكبر نسخه من الجينات تاعهم قبل ما يموتوا، خاطرش قادر يموتوا في اي لحظه. تما هادو كاع دوك من بعد نستعملوهم باش نجموا نلقوا حلول، خاطرش هادو كاع معلومات غادي بيهم من بعد نجموا نستخرجوا الحلول فعاله اللي تنجم تنقص لنا من هاد الصوالح. And has rape been selected for? There's no question about that. Not necessarily in a day-to-day world, although I'm not so sure. But certainly when West Pakistan invaded East Pakistan, who was trying to become independent and who did become independent, and they're now called Bangladesh, they were then kicked out and they left behind 250,000 children in a society in which the women, as per what we were talking about with their reproductive values sinking to zero because they're no longer virgins, there's a lot of harm done to them, but they left behind 250,000 children and they were raped. You know, this was not friendly, hi, can I take you out to tea and biscuits? So the fact that rape can be selected for, there's no question about it. مالا هذه هي اللي تفسرها لنا. تمام ماشي غير عوامل هكا اجتماعيه كما كاين يقولوا وحدين، لا عندها اصل شغل تطوري، شغل هي مانيفستيشن تاع الريبرودكتيف استراتيجي اللي كاينه في البني ادم واللي تنجم تكون عند بني ادم اكثر من عند الناس الاخرين. تما هنايا كون نشوفوا في احنا باغي نهضروا على المجتمع تاعنا، كون نشوفوا المجتمع تاعنا وين يدخل شغل يميل للاستراتيجيه هذيك تاع فاست تاع اللي يبغي يتكاثر بزاف ويتكاثر بالخف، ولا يميل للاستراتيجيه الاخرى تاع الكواليتي تاع السلو لايف استراتيجي اللي هي تاع الكواليتي. كنشوفوا في الكتاب تاع كولتور اكزامن اللي استعملناه الخطره اللي فاتت كانوا يهضروا على هذه، كانوا يهضروا على البيئات الطبيعيه، وكانوا يقولوا باللي البيئه الطبيعيه اللي فيها مواد غذائيه ولا موارد غذائيه ناقصه واللي فيها جو حار نسبيا واللي ما فيهاش مساحات زراعيه كبيره ولا فيها تنافس على المواد الغذائيه، خاطرش الاراضي هذوك كانوا يا اما قلال يا اما كانوا شغل عليهم كومبيتيشن بزاف. تما هذه تدخل تحت اطار هذاك ولا تحت صنف تاع unpredictable environment. هذه غادي تمد لنا الناس اللي يميلوا اكثر ويكون عندهم سايكولوجيكال ادابتيشن اللي تميل اكثر باش تتبع هذيك الاستراتيجي تاع الشورت تيرم ميتين استراتيجي. الطريقه الزوجه ثانيه اللي نجموا نتاكدوا بها اكثر هي انه واحد من البريديكتورز تاع هذه فاست لايف استراتيجي هي انه مرتبطه كبيره بالجي فاكتور ولا بالاي كيو بصفه عامه. كي نقارنوا الاي كيو تاعنا مع اذر بوبوليشنز غادي نلقاو ثاني بلي غادي نميلوا اكثر باش نستعملوا هذه الاستراتيجيه تاع فاست لايف استراتيجي. تما هنايا عندنا على الاقل زوج تاع المؤشرات. تما حنايا كمجتمع رانا مؤهلين اكثر من المجتمعات الاخرين ولا على الاقل اكثر المجتمعات تاع شمال اسيا وتاع اوروبا باش يكونوا عندنا هاد السلوكيات. هذا هو الفرق اللي كاين بين المجتمعات تاعنا والمجتمعات الاخرين. تما اي واحد يبغي يهضر لك على هذا الموضوع تاع تحرشات واغتصاب والصوالح وباللي اللي قحلوا راه كاين بزاف ومنا ما تنجمش تفسرها كما الاغلبيه تاع الناس عندنا يفسروه غير باللي مجتمع ماشي مربي ومنا غير بالعوامل هكا الثقافيه. لا، لازم تاخذ بعين الاعتبار هذه العوامل. When we domesticate species, we select them mostly for their tameness. But do you know a lot of other stuff comes along with it? And there's a whole fascinating story about how selecting for the behavior of tameness also selects for all sorts of physiological traits. So, and that's kind of another story. But in the same way that we've domesticated many species, we've also domesticated ourselves. Basically, we've selected ourselves for tameness. Another way to retell the story that I just told is that in a group where people are able, there's a relatively equal balance of power, people to hold each other in check, then if you're a big bastard that's trying to get your way,
ultimately we'll just kill you. And before that, we'll have other sanctions which are going to limit your reproductive success, and that's like selecting ourselves for tameness. Okay, so now we are docile in a way that chimps aren't. C'est quoi ça que tu es en train de faire? C'est quoi ça, regarde ici? C'est quoi ça que tu es en train de faire? Pourquoi tu fais ça? Pourquoi tu manques respect? Pourquoi tu manques respect? C'est quoi ça que tu es en train de faire? هل كي نقولوا بلي احنا مؤهلين جينيا باه يكون عندنا هاد السلوكات، هل هذا يعني بلي ما عندنا ما نديروا معهم؟ لا، خاطر كي نهضروا على الجينات والعلاقات تاعها بالسلوك، يعني الجينات ماشي دائما حاجه حتميه بمعنى انها ما غاديش تخليك يكون عندك هذاك السلوك 100%، بس غادي تزيد الاحتماليه باه يكون عندك هذاك النوع من السلوك اكثر من الناس الاخرين. دائما الجينات كيما هكا، يعني حاجه ماشي ديترمينستيك، حاجه بروبابيليستيك. هذه كقاعده عامه بالنسبه لكاع السلوكات اللي نقولوا بلي عندها عوامل جينيه ولا تاثير جيني. اذا كيفاش غادي يكون التعامل مع هذه؟ الحل المباشر والقصير وطويل المدى في نفس الوقت غادي يكون هي انك تخدم على مستوى الجينات مباشره. يعني الناس اللي تكون عندها هذه السلوكات، خاصة في الحالات الإكستريم كما محاولة الاغتصاب، التحرش بالأطفال، الاعتداء الجنسي وهذه الصوالح، هادو كاع اللي عندهم هذه السلوكات معناتها راه عندهم جينات اللي زادت الاحتمالية تاعهم بيكون عندهم هذا النوع من التصرفات. إذا يليق يكون عندنا ميكانيزمات اللي تطلع الكوست تاع هذه السلوكات، يعني هذا السلوك يولي مكلف. كيفاش يولي مكلف؟ معناتها غادي تشدد العقوبات، قوانين راح ترجع على بالنا باللي تعاقب هذه السلوكات، بصح الفكره هي انه العقوبات هذه تكون تطبق، هذه حاجه الاولى، بصح ثاني تكون مكلفه. مثلا كنا نهضروا على السجن هو طريقه باش تنقص من الريبرودكتيف سكسس تاع هذاك الشخص، اي هذاك اللي غادي يدخل الحبس كي تكون المده تاعه في السجن طويله، هذه غتنقص من فرص تكاثر تاع الجينات تاعه، وثاني تاع هذاك السلوك اللي مرتبط بهذوك الجينات. خاطر اللي يفوت مثلا 5 سنين هكا في الحبس ماشي كما اللي يفوت عام واحد مثلا، خاطر غادي يضيع وقت اكثر من حياته. الوقت هذاك اللي ضيعه معناتها غادي يكون عنده وقت اقل باه يخلف الجينات تاعه في المستقبل. وهذه ثاني توصلنا للفكره تاع انه الضحايا تاع الاغتصاب في العديد من الحالات ما يشتكوش، خاطر على بالنا بلي كاين ضغط مجتمعي وكاع. دوك نهضروا من بعد على النقطه هذه تاع الضغط المجتمعي، بصح في بعض الحالات وين يكون هذاك يشتكو ويكون هذاك المعتدي يكون راح يتحكم عليه بعقوبه، بصح الضحيه ولا الاهل تاع هذاك الضحيه يعاودوا يسمحوا لهذاك المجرم. هذه غلطه انا في رايي، خاطر غادي يكون كاع نفس الشخص ما يعاودش نفس هذاك السلوك، بصح على المستوى الجيني تاع بوبيليشن ما غادي تبدل والو على المدى الطويل. اذا هذه العفسه تاع العقوبات اللي نشوفوها ماشي متعلقه غير بهذاك الشخص صاحب السلوك، وانما كميكانيزم اجتماعي اللي غادي ياثر على الحوض الجيني تاعنا على المدى الطويل. تفكروا باللي كي هضرنا الخطأ اللي فات قلنا باللي القناتين هادو الثقافيه والجينيه ما يخدموش منعزلين على بعضهم، وانما قوانين تاع اجتماعيه هي تاني غادي تاثر على التركيبه الجينيه تاعنا، خاطر كاين جين كولتور كو ايفولوشن. كيف بالنسبه للجرائم هذوك الاكستريم تاع الاغتصاب اللي يكون معها القتل مثلا، ولا تكون متعلقه بالاطفال، زعما يكون سلوكيات تاع بيدوفيليا وصوالح كيما هكا، هذه كاع عاده يكونوا اللي يديروها عندهم نقص في الامباتي، وهذا يترتب عليه باش يكون عندهم احتمال كبير باش يعاودوا نفس السلوكات، حتى كون كاع تطبق عليهم عقوبات غادي يعاودوا يولوا ويطبقوا نفس السلوكات، خاطر ما يحسوش بنادم. هذه كاع السلوكات اللي قصر عليهم انتقاء باه ما يعاودوش يولوا يبانوا في المجتمع. مالا اللي كيما هكا هادو اما بالسجن مدى الحياه ولا العقوبات تاع الاعدام نهائيا، ثم يصرى انتقاء اجتماعي ضدهم. اهتزت ولاية سطيف على وقع حادثة اعتداء جنسي راح ضحيته 7 تلميذات بابتدائية بالحوت محمد حي العزامية بعين زال، بعد أن أقدم معلم في العقد 5 من عمره بالاعتداء على التلميذات. هذا الحل اللي قدمته دروك جاي شغل مباشر، جاي ما فيه حتى حاجه جديده، يعني متعلق باصحاب السلوكات مباشره نحدوهم ونسلطوا عليهم عقوبات. يعني تخدم على العوامل اللي متعلقه بهذه القناه هذه، يعني بيولوجيه البحته. بصح دروك غادي نخدموا على هذه القناه، اي نهضروا على الميكانيزمات الاجتماعيه اللي تخلي هذه السلوكات تظهر اصلا. خاطرش كي تسلط عقوبات اللي دير انتقاء ضد اصحاب هذه السلوكيات هذه مليح، حاجه مليحه، بصح يليق من جهه اخرى يكون عندك النظام الاجتماعي اللي يقلل من فرص وجود هذه الظاهره ولا هذه الظواهر، لانه كما قلنا الجينات مش حاجه حتميه، انما حاجه احتماليه، حاجه probabilistic، وهذا الاحتمال غادي يتغير على حسب البيئه الايكولوجيه والظروف تاعها. اذا دروك غادي نشوفوا من منظور ايكولوجي، وغادي ندخلوا في النظام الاجتماعي واللي هو اللي يدخل فيه هذا المفهوم تاع السلطه اللي يهضروا عليه علماء الاجتماع الفيمينيست.
Partly because male confidence has a lot to do with dominance hierarchy status. Gotta get over that, don't you think? I don't think it's possible. Because it's biology. It's not just human biology, it's biology across a much wider spread of species than just human. اوكي، عندنا في السوشيال ايفولوشن واحد الحاجه اسمها دومينانس هيراركي اللي كاينه عند كاع السوشيال انيمالز، الحيوانات الاجتماعيه. وعندنا تاني واحد الحاجه اسمها ريلاتيف فيتنس. هذه خلات فينا واحد الصفه هكا سيكولوجيه تنافسيه مبنيه على هذه المفهوم تاع ريلاتيف فيتنس، يعني التقييم تاع النجاح تاعنا دائما يكون مبني على المقارنه مع الناس الاخرين اللي نشوفوهم ونولو نتنافسوا معاهم. هذيك شغل ولات كاينه في الدماغ تاعنا يخدم كيما هكا. دروك في الوقت اللي رانا فيه ما راناش نتنافسوا باه نشوفوا شكون اللي ولد اكثر، بصح مازالنا لحد الان نتنافسوا باش نطلعوا في السلم الاجتماعي في السوشيال دومينانس هيراركي. هذه قاعده تعطينا سلطه هرميه وحده خاصه بالنساء واخرى اخرى خاصه بالرجال. وبما ان لمده طويله من التاريخ تاعنا الراجل هو اللي كان بروفايدر، يعني هو اللي كان يوفر المواد الغذائيه لاسباب ثاني ما غاديش ندخلوا فيها دروك. الثاني عطاتنا واحد الظاهره عند النساء اللي اسمها مارين اب، يعني المراه عاده تنجذب للشريك اللي على الاقل في نفس المستوى الاجتماعي تاعها ولا اكثر. كون نقلعوا ولا نقصوا من السوشيال نورمز اللي تنظم من العلاقات بين الرجل والمراه، يعني كاين حريه تامه في المنافسه وفي الاختيار، غادي تصرى عندنا واحد العفسه اسمها the parity distribution اللي هدرت عليها من قبل. يعني كاع النساء غادي يحاولوا يوصلوا الاقليه تاع الرجال الجايين في الاعلى تاع هذيك السلطه الهرميه ولا الدومينانس هيراركي تاع الرجال، والرجال هذو الجايين في الاعلى بما انهم ما عندهمش الكوست تاع اللي يخسروه وما كانش سترونغ سوشيال نورمز، راح يطبقوا الاستراتيجيه تاع العدد ويقبلوا بشحال من مرة خطرة واحدة هكا عادي. وتبقى تحت كاع في الاسفل تاع الدومينانس هيراركي اقليه تاع الرجال اللي حوسوا على السلطه تاني بصح ماشي قادرين يوصلوا لها. تما هادو الرجال اللي غادي يكونوا نون دومينانت في هذيك السوسايتي. خاطرش ما قدروش يطلعوا في السلم الاجتماعي بالطرق هذيك المقبوله اجتماعيا، يعني بالدراسه والعمل وكاع. وهادو غادي ما يوليش يجوهم فرص بزاف في التزاوج، وهذه غتكون عندها تاثير سيكولوجي عليهم. تما البقاء تاعهم غادي يحسوا باللي ولا مهدد، وغادي يزيد الاحتماليه تاعهم باه يتحولوا للفاست برودكتيف استراتيجي. بصح غادي يرجعوا للنون كوبيراتيف ميتين، يعني التزاوج بطريقه غير تعاونيه. يعني التزاوج هذاك اللي معتمد على الاكراه الجنسي والتحرشات والاعتداءات الجنسيه، غادي هادو هما اللي يولوا اغلبيه تاعهم يرجعوا لهادوك السلوكيات. There is a tendency, we believe, for women to trade beauty for economic attributes of a male. That is, we do know that in the US, in the UK, in India, there's a phenomenon called marrying up, where women tend to marry up the socioeconomic scale, leaving men at the bottom without women if everyone's monogamous, and in turn leaving women at the top without anybody. So those were the maiden aunts of my youth. They were librarians, they were school teachers, they were often upper class women, but they had no mate and they did not reproduce. هذه السلوكات الإجرامية مرتبطة بعوامل اقتصادية واجتماعية اللي من الصعب تقدر تتحكم فيها، يعني متعلقة بالتطور التكنولوجي والمنافسة الاقتصادية بين الدول وكاع. هادو ثاني عوامل بيئية عندها تأثير سلبي على السايكولوجي واللي تخلي الشعور بالموت الغير متوقع تزيد. تبان كتر في أعراض كيما anxiety, depression, aggressivity وهاد الصوالح بصح على حسب الجنس، وتحولهم كتر الاستراتيجية هذه قصيرة المدى. بصح عند الذكور غادي تبان كتر في السلوكات اللي فيها impulsivity، يعني الناس اللي عندهم قدرة صغيرة في التحكم في النفس، وتاني السلوكات اللي فيها risk taking كبير. وعادة هاد السلوكات غادي تكون سلوكات إجرامية. This about male depression expected to increase given all of what we're talking about here today. Here's how the piece said. This is from your magazine, John. The number of men with depression is expected to rise due to large-scale changes in Western society, the BBC reports. According to an article in the British Journal of Psychiatry, economic and social changes are quickly destroying traditional sources of male self-esteem, and men are expected to struggle with the shift away from traditional gender roles. The Men's Health Forum said male identity is closely connected to employment. Traditionally, male jobs like manufacturing and physical labor are disappearing. And as women are now more likely to go to university, the number of households where the main breadwinner is a woman is expected to rise. Actually, the less inequality between men,
the higher the rates of monogamy and the less violence against women, and the less, frankly, patriarchal the culture is. The more inequities in status between men, the more likely there are to be very powerful men who actually control everything, very disempowered men who have almost nothing, and all of those women who are, if they're straight and they're looking for mates, trying to get with the few men up here and not the few men down here. And that's not a stable or good society. It's just not. Fast reproductive strategy كاينة تاني عند النساء، هي ماشي كنشي عند الرجال، بصح بما أن طرق الإنجاب تختلف بين الجنسين غادي تبان بطريقة مختلفة. يعني ما غاديش تعتمد بزاف على التحرش والإكراه الجنسي كما عند الذكور، بس غادي تعتمد على سن البلوغ كي يكون مبكر وإقامة علاقات في سن مبكر. بصح هذه غادي تاني تجلب انتباه تاع الذكور اللي عندهم نفس الاستراتيجية. على بها الحل الثقافي هنايا اللي مازالنا نخدموا به، واللي يتعامل مع المشكلتين هادو في زوج، تاع the Pareto distribution وتاع the fast life history strategy. هذا الحل هو enforced monogamy ولا اللي يقولوا له الزواج الأحادي. enforced monogamy تخلي حتى ولو كان تكون منافسة قوية بين الذكور كي الموارد تنقص ولا كي تصرى أزمة معينة، في هذه الحالة غادي منافسة بين الذكور غادي تزيد أكثر. بصح مادام كاين نظام اجتماعي يحفز على العلاقات طويلة المدى، يعني slow life history strategy، وفي تقريبا كل راجل غادي يكون غير مع مرة واحدة، يعني enforced monogamy. كي يكون نظام اجتماعي في هادو زوج غادي تنظم عملية الانتقاء الجنسي sexual selection. الانتقاء الجنسي اللي هو في الصح يعتمد على الاختيار تاع المرأة، يعني المرأة هي اللي تخير الذكر، هي اللي دير selection. بالصح اللي يكون كاين ميكانيزمات في ذاك المجتمع، اللي يكون كاين ميكانيزمات اجتماعية تحفز المرأة على الاستراتيجية الأولى، هذيك الاستراتيجية طويلة المدى، واللي غادي تنقص فرص ظهور السلوكيات الأخرى اللي متعلقة بالاستراتيجية قصيرة المدى. يعني المرأة هي اللي تخير، بس اللي يكون كاين نظام اللي يحفزها باش تخير استراتيجية أولى على الاستراتيجية الثانية. على بها في النظام الاقتصادي والاجتماعي التقليدي اللي فيه أفضلية للرجل على المرأة في الجانب الاقتصادي والمستوى الاجتماعي، كان كي يصرى الانتخاب الجنسي بكري يكون سهل باه تلقى راجل شغل طالع عليها اكثر في المستوى الاقتصادي في السوشيال هايراركي. بصح دروك بالسوشيال نورمز اللي بداو يروحوا في هذه الدول، وزيد بالسياسات تاعهم تاع المساواة والمساعدات والتعويضات الاجتماعيه اللي تقدم للمراه وكاع، ولا من الصعب على المراه باش تلقى شريك اللي طالع عليها اكثر في السوشيال ايكونوميكال ستاتس، تما من الصعب عليها باش تلقاه وباش تنجذب ليه وباش تكون علاقات طويله المدى، هذوك اللي مبنيه على الكواليتي. I believe that there are differences in the differences in status that are relevant to men are actually driven by women and not by men. And the reason I believe that is because if you look cross-culturally, and this is true for places like Scandinavia as well, where there's tremendous amount of social support put in place for women, women mate across and up dominance hierarchies. And so we might be able to say all we want, that women will be happy if men take a less dominant position in society. But the evidence as we have it right now suggests that that's not the case, is that women don't marry across and down. They won't put up with men who don't bring at least as much and probably more to the table than they do. But if he's right, they're going to have to start doing that. Well, but it'll still be comparative. They'll be after the highest status males, even if the average status of males drop. Enforced monogamy, that's really not a term we use much. But it is a term over in evolutionary biology, and it's a concept in evolutionary biology, which is to say monogamy is enforced by women. Monogamy, when it emerges as a social system, as a mating system, as it has in not very many mammals, lots of birds for reasons that we won't get into here, but I find fascinating anyway. When monogamy emerges, usually out of a polygynous system, that is, in which a single male mates with multiple females, and therefore there are a lot of males who don't have any mating opportunities at all. When monogamy emerges out of a polygynous system, it is almost always, when we can figure it out, when the animal behaviorists can go in and figure it out, the women who are enforcing the monogamy, who are preferring a world in which there are pair bonds and one-on-one partners, and therefore, help with childcare and just having, partners for everything going forward. To the degree that enforced monogamy is a thing, it's enforced by women. It's not enforced by men.
ظهور هذا النظام تاع انفورس مونوغامي عند اغلب الكائنات من طرف الاناث يوحي باللي هذا النظام يخدم الاناث اكثر من الذكور، وكل ما راح ينقص كل ما غادي تولي المراه اكثر عرضه لهذه السلوكيات اللي احنا اصلا كمجتمع كما قلت معرضين لها اكثر بحكم التاريخ تاعنا التطوري في المنطقه هذه. على بها كي نشوفوا القناه الثقافيه تاعنا نلقوا فيها النظام الاجتماعي التقليدي تاعنا اللي هو باسم الدين اللي ركز اكثر على المونوغامي، وكان ما الثاني السلطه للرجل اكثر من المراه، عندك فيه سلطه الرجل على المراه، وصعب واحد الصوالح كيما الطلاق وكاع اللي هي ثاني طلاق عامل اساسي في جلب افراد يتبعوا هذه الاستراتيجيه. هادو كاع صوالح يوحوا بلي الوظيفه تاع الديانات اللي كاينين في هذه المناطق جاو كنظام تاقلمي باه يتعاملوا مع مجتمع عنده طبيعه تخليه يكون مؤهل اكثر لهذه السلوكيات. تما نجمو نتوقعوا ثاني باللي يكون غادي النظام هذا كل ما غادي يزيد ينقص كل ما غادي السلوكيات هذه غادي تزيد. It's just that once you're a single mother and you have a child or two, you're much more likely to attract the kind of male who engages in predatory reproduction rather than the kind of male who engages in cooperative reproduction. And predatory reproduction is, well, I'll have leave as many children as I possibly can, and I don't really have to invest in them, but a good number of them will survive anyways. And that's a standard mating strategy. It's not just characteristic of human beings. I mean, biologists make a distinction between low and high investment male reproductive strategies, and our culture has always tried to promote the high investment strategy. But increasingly, we're making it easy for men who adopt the low investment strategy to be just as successful as they want. Across all ethnic groups? No, not I'm not going to get into that. I was going to say I'm going to get you in trouble with that question. But وش جيب بيدك ومن سارع؟ أنا خلاص جيب بيدك ومن سارع. أمشي راح ما وش في وقته راح. لكن الإنسان ما عندوش غرائز حيوانية، الإنسان مهما كان الإنسان عنده الميلان. على بها الدين كانت هذه الوظيفه تاعه. تتفكروا باللي كي هضرنا الخطه اللي فاتت على دانس بيربر كي قال باللي كاين افكار تعجب الدماغ تاعنا تخليها تنتشر بسهوله اكثر، هذوك الافكار باش تمررهم عبر الاجيال ما يكفيش تكون غير منطقيه وعقلانيه، بالعكس في بعض الاحيان يكون ضروري تكون مخالفه للمنطق وتستعمل الانحيازات المعرفيه والعاطفيه اللي عندنا، والا ما راحش تقدر توصلهم، راح يستعملهم جيل واحد ولا زوج اللي يكونوا فاهمين علاش راهم يخدموا بهذا النظام، بصح من بعد كي يجي جيل واحد اخر الثالث ولا اللي موراه اللي ما غاديش يشوفوا الفائده تاع هذا النظام ويبداو يتخلوا عليه، والمجتمع هذاك يختفي خاطرش ما عندهش الميكانيزمات اللي لقاوهم الناس اللي قبلهم واللي ضروريين باش ينجموا يمشوا المجتمع. اذا الحل هنايا شاكان، الحل هو انه غادي كاع دوك الافكار اللي تبدين لك هذاك النظام غادي هذوك كاع تلخصهم في رموز تعابير معينه، دوك التعابير وكاع غادي تعتبرها مقدسه ويكون عندها تاثير على العاطفه والدماغ تاع الانسان، هكا باش تقدر تمرها عبر الاجيال. And the fact that we're a cultural species, the whole genetic evolution of cultural evolution, and we actually need to be getting to that because it gets to such things as archetypes and memes and the whole fact that in our species there's a cultural stream of evolution in addition to a genetic stream of evolution, and all of that is a matter of cooperation also. So if we didn't evolve to be a cooperative species, we could not have evolved the ability to transmit large amounts of learned information across generations through symbolic systems of symbolic thought. So everything distinctive about our species, including our capacity for symbolic thought and our ability to transmit large amounts of information across cultures, all of that was only made possible thanks to the fact that we became highly cooperative. We cooperate in physical activities and we cooperate in mental activities. As a result, we began to generate our own resources, scale of human society increased, and now that's been a process that's taken us to the present moment of huge societies of hundreds of millions and even billions of individuals operating in a way that is amazingly cooperative. اذا هذه هي الطريقه تاع السيمبوليك سيستمز ولا تاع يعني الرموز هكا مقدسه اللي توجه لك السلوكات، هذيك السلوكات الضروريه باش المجتمع يتمشى بطريقه مستدامه. هذه هي الطريقه الوحيده الفعاله اللي لقاوها الناس اللي عاشوا قبلنا.
دوك هذه كاع الهضره دوك نبينها ونهضر فيها اكثر في الفيديوهات الجايين اللي متعلقه بالدين ككومبلكس ادابتيف سيستم. كاين سياسات اجتماعيه واقتصاديه قادر هي تاني تحد من هاد السلوكيات اللي متعلقه بالفاست لايف هيستوري استراتيجي، هذه بعيدا عن الدين. هاد السياسات من المتوقع غادي تكون جد فعاله بشرط انها تكون كاين نيه حقيقيه من السلطات الحكوميه والمنظمات اللي مهتمه حقا بايجاد حل لحد ما هاد الظواهر. هضرنا من قبل على الحلول اللي تتعامل على المستوى الجيني، بصح هنا عندنا هذا المخطط يوضح لك كيفاش تاثر العوامل البيئيه باه تنتج لنا افراد يخدموا بهذيك فاست لايف هيستوري استراتيجي. عندنا هنا هذا الشيما فيه نوعان، عندنا هنا تايب 1 وتايب 2. هادو النوعان تاع الصفات، هادوك الصفات اللي متعلقين بكل استراتيجيه. عندنا صفات متعلقه بالاستراتيجيه الاولى والاخرى متعلقه بالاستراتيجيه الثانيه فاست اند سلو. عندنا هنا يورونا بلي اول عامل غادي يبدا هو كاع متكون صغير في الفاميلي كونتكست، تما الظروف العائليه. نشوفوا بلي كي يتعرض الانسان في المراحل النمو تاعه الاولى نسبه عاليه من الستريس، مثلا ما يكونش كاين استثمار معنوي ومادي كافي للطفل ما يكون صغير، يعني الموارد تكون انستيبل كما قلنا. هذه نفس نوعيه البيئه اللي هضرنا عليها من قبل، اللي تمدلنا هذوك الادابتيف كواليتيز اللي رانا نسيو باش ما يكونوش كاينين ولا نقصوا منهم. تما كي ما يكونش كاين استثمار معنوي ومادي كافي للطفل، وعند البنادم يكون صغير غادي يبدا عنده يتفاعلوا هاد الصفات السلوكيه. يعني هذاك الطفل ملي يكون صغير كي تشوفه انت هكا عنده هذيك الصفات تاع تايب 1 اللي حنا نعتبروهم صفات سيئه، هذوك هما في الصح صفات تاقلميه تفاعلت فيه ملي كان صغير. يعني صوالح راح يصراو على مستوى الدماغ وكاع اللي من بعد ياثروا له على البيرسوناليتي تاعه في كاع حياته. شغل حنا هادو نعتبرهم بلي صفات خارجه عن العاده ولا صفات شغل شبه مرضيه. هي في الصح لا، هي في الصح ادابتيشن تاع ديك انفيرونمون اللي تربى فيه ملي يكون صغير. If you raise a boy with resources and social nourishment and so forth, all that stuff, then you get a boy who's more slow track. Okay, he delays gratification. He's willing to delay gratification, and sexually and otherwise. And if you raise a boy without those resources, then you get a boy who's very fast track, will not delay gratification, and so forth. And that includes in the sexual domain. So, I mean, all that's understood. That's coming out of fundamental evolutionary biology. That is the sub-theory of evolution involving life history evolution. هنا إلا بغينا نقصوا من فرص ظهور تاع هاد الصفات منذ الصغر، هو أنه يليق نخلقوا بيئة تكون فيها استثمار كافي في الأطفال. عندنا كما قلت الاستثمار المادي والاستثمار المعنوي باش تمدلك البني آدم تاع هادوك تاع الكواليتي. المعنوي مثلا من أهم العوامل اللي يتأثر فيه هي كي يكون أحد الأبوين ماشي متوفر بسبب الوفاة ولا حالة طلاق، ولا تما غادي يكون هنا عنده نقص في parental investment. على بها الطلاق مؤشر مهم، كل ما غادي يزيد في مجتمع معين كل ما غادي تتوقع بلي هاد السلوكيات اللي رانا باغيين ايفيتوهم، هاد السلوكيات غادي تزيد، غادي يكونوا اكثر في الاجيال الجايه. تما هذه ثاني اللي خموا فيها مليح. Fathers are the forgotten contributors to child development. Yet, researchers have found that children with involved fathers have stronger cognitive and motor skills, elevated physical and mental health, become better problem solvers, and are more confident, curious, and empathetic. The main contributors to fatherlessness are divorce and out-of-wedlock births. There's a lot of evidence that father presence and other kinds of resourceful ecological situations in a boy's rearing reduces the likelihood that you get these fast-track guys. And these fast-track guys are one big source, not the only source, but one big source of sexual coercion. في هذه النقطة تاع البارنتال انفستمنت كيكون ناقص بسبب عدم توفر الآباء ولا أحد الأبوين، لقيت باللي كاين حل، شغل هو حل تعويضي ماشي ذا حل نهائي. حل لهذه هو أنه يشاركوا أقرباء من العائلة من الاكستندد فاميلي في الرعاية بالأطفال، الجد الجدة العم الخالة ولاد العم وكاع هادو غادي يساهموا في الرعاية بهذاك الطفل، كما قلت الرعاية المعنوية والرعاية المادية. هذه مثلا في المجتمعات هما تاعهم تاع ويت سوسايتيز عندهم ازمه في هذه، عندهم ازمه كبيره. ديجا لقيت ملي كنت نحوس لقيت بحث ثاني يشوف الفرق اسكو الصح هذه بغاو يشوفوا لا عامل، لقاو باللي عامل بصح اكثر
في الويرد سوسايتيز خاطرش هما فردانيين اكثر، ولقاو باللي حنايا ما عندناش هذه متاثرش فينا بزاف. علاش؟ خاطرش جايين عندنا شغل التيب تاع الفاميلي تاعنا ماشي كيفنا. هما عندهم العائله هذيك نيوكليير، العائله النوويه اللي فيها غير الاب والام والاطفال. حنايا لا، عندنا دروك بدات تنقص، بصح عندنا العائله هذيك اللي كبيره اكثر اللي دخل فيها الجد والجده وكاع. تما على بها لقاو باللي حنايا هذا العامل ما ياثرش عندنا بزاف. بصح علاش؟ على جال الثقافه تاعنا، على جال التيب تاع فاميلي، التايب تاع فاميلي تاعنا. تما هذه النتيجه تاع النظام الفرداني تاعهم راهي يزيد لهم في هذه السلوكيات. وحنا تكون غادي يتبدل النظام تاعنا ثاني، غادي تتوقع بلي هذه السلوكيات غادي تزيد، خاطرش غادي ينقص البارنتال انفستمنت وغادي تزيد هذه الصفات اللي رانا نسيو ايفيتوهم. هما هنايا العلماء تاعهم تاع البيولوجيا ماشي تاع السوسيولوجي، تاع البيولوجيا اقترحوا عليهم حل بلي هما انهم في الامريكان بلي ينقصوا الضرائب ولا يمدوا امتيازات للجد والجده كي يكونوا يسكنوا بعاد، في حاله ما اذا قربوا يسكنوا رحلوا يسكنوا قريب على their grandchildren باش ينجموا يساهموا اكثر في الرعايه تاعهم. هذا الحل اللي اقترحوه هما. ما بيش كاين ابحاث لحد الان تاع كاش ولايات مثلا في الامريكان اللي طبقوا هذا القانون وشافوا الاثر تاعه. المهم هذا كحل مقترح من طرف العلماء تاع البيولوجيا مدوه لهم. بصح كاين الحل كما قلت الاكثر فعاليه هو مرتبط بالنظام العائلي واللي مرتبط بالدين. حتى هما في الدول تاعهم هادو شافوا قارنوا بين العائلات المتدينه والعائلات الاخرين، لقاو بلي الدين غادي يساهم في هذه الحاجه. شفت انا دائما نسيو نبعدوا على الدين. مثلا انا كي بديت ندخل في النظر في هذه الحلول تاع السياسات كنت باغي نزيد نهضر على الدين، فتلقى بلي الدين هنا دائما يعاود يولي. وما الحل هذا اللي بدا ينقص بسبب العائلات اللي ولات علمانيه اكثر، راهم يسيو يعوضوه كما قلت بحلول ماديه، تما بالامتيازات وبينقصوا لهم الضرائب وكاع. Grandparents are often very good investors in their grandkids, and hence you get the benefit of parental investment in the kids and more resources for the kids. So give tax credit. You can also give tax credits to men who consistently invest in their kids too. That would be another way to do it. عامل آخر مؤثر بزاف متعلق بالصحة. قلنا باللي أحد العوامل اللي تدفع الفاست هيستوري استراتيجي هي كي كاين الشعور بخطر تاع الموت ولا باللي المستقبل ماشي مضمون. والأطفال اللي تكون عندهم الصحة تاعهم متدهورة كي يكونوا صغار هادو غادي يكونوا عرضة أكثر باش النمو تاعهم تحولوا للاستراتيجية هذه. إذا كاع القوانين اللي تهتم بالرعاية الصحية للأطفال غادي يكون عندها تأثير إيجابي في هذه النقطة. تاني كيف البطالة ولا العمل كي يكون انستيبل غادي متشعر باللي البيئة راهي امبريديكتيبل، خاطر الاستراتيجية هذيك تاع المدى الطويل تولي استراتيجية تأقلمية غير من يكون هذاك الشخص متوقع روحه باللي مازال عنده شغل مستقبل غادي يعيشه. مرة تانية الجانب الاقتصادي كما قلنا غادي يكون عنده تأثير كبير. إذن أي سياسة تحد من أمور كما البطالة ولا تخلي financial stability عند الناس هذه غتكون إيجابية بزاف لردع هذيك السلوكيات. على بالي باللي الفقر والبطالة وكاع هما في حد ذاتهم هادو مشاكل، بس على الفكرة هي أنه المستوى الاقتصادي كيكون ضعيف ولا كيكون تاني كاين مساواة كبيرة في المستوى الاقتصادي، هادو زوج عندهم علاقة مباشرة مع التحرش والاعتداءات. بدأ الآن حضرتك عارف نسبة الإدمان والخمور وما شابه، الآن الشباب بدأ يتعاطى وخلاص عندما ينظر إلى فتاة مثلا هذه الفتاة ربما يعني صارت في الطريق بشعرها، ربما يعني مثلا لها ملابس ضيقة وما شابه، خلاص الشيطان يسول له عند حضرتك الغيبوبة اللي هو عايش فيها دي. إذا لبس ضيقة أو لبس شعرة أو عاملة هي اللي عايزاه، لماذا تأخذ هذا المثل؟ عينة محددة من الشباب. لكن لماذا تأخذ هذا المثل؟ لماذا تحدد اللبس الضيق أو الشعر؟ لماذا؟ كاين جانب تاني مهم بزاف هو الجانب تاع التوعيه تاني اللي تكون بالنسبه للفيزيولوجي يعني الذكور والاناث. غادي يكون بالإيدوكيشن تاع باللي كاين فرق بين الذكور والاناث في الادراك تاعهم للجنس الاخر كيفاش يشوفوه. كاين دراسات بزاف ثاني يبينوا باللي الذكور عندهم يصير لهم سوء ادراك تاع السكشوال سيجنالز مع الاناث. السكشوال سيجنالز يعني النساء كي يكونوا يتصرفوا بطريقه هي في الصحة عادية بالنسبة لهم، بصح الرجال يشوفوها بلي عندها علاقة بالسكس، يشوفوها كشغل إشارة جنسية. كاين بزاف هكا اختلافات بين الجنسين اللي صعيب على كل جنس يتفاهمهم غير هكا يعرفهم وحده بسبب الاختلافات في الإدراك. على بها خاطر فات هضرنا على البرسبشنز، كنت تفكروا هضرنا على الادراك هذيك تاع مدينا مثال تاع شجره، واحد كيشوف شجره ما راحش يشوف في الاوبجيكت تاع الشجره، يشوف غير الصوره، هذيك الصوره هو يدير لها انتربريتيشن تاع الشجره. هنا تاني مرأة وراجل قادر يشوفوا نفس الشيء بصح الانتربريتيشن تاعهم غادي تكون مختلفه. تما واحد غادي يشوفها سيكشوال سيجنال والجنس الاخر غادي يشوفها بلي حاجه عاديه.
هذه الحل تاعها يكون بالتوعيه، الا قد صوالح يقراوهم في المدرسه باش الناس تكون واعيه بها. كي يفهموا الناس هاد الصوالح بطريقه واعيه تولي تفهم تاني بالاساليب مثلا تاع الماركتينغ اللي تستخدم بزاف هاد الحفايس تاع بيرسبشنز اللي متعلقين بالغرائز تاعنا، خاطر هما يستعملوا بزاف في الماركتينغ، يستعملوا هاد الغرائز اسمهم لو انستنكتس، هما الغرائز اللي فينا اللي متعلقه بالهادي فاست هيستوري استراتيجي ولا الشورت تيرم ميتين، اللي هي بصفه عامه هي في الصح ضد مصلحه الانسان على المدى الطويل. علاش يستعملوهم؟ خاطر هاد الغرائز جايه بدائيه اكثر، وكل ما تكون غريزه بدائيه كل ما غادي يكون التحفيز تاعها قوي ويكون سهل تاني، والشركات هادو الرأسماليه تستثمر بزاف في هاد النقطه. Let's just get the two strategies on the table. Males in general have succeeded reproductively by investing in their offspring and their offspring's mothers. When they have the opportunity to produce offspring with no commitment, they have a hard time resisting that opportunity because it's such an evolutionary win, but that doesn't mean it would have been very common in history because females would avoid it. So hot is this channel that men they are wired in such a way that they actually, we've been robbed of every useful term, they are triggered by the sight of a woman who is broadcasting hotness, right? And so anyway, the thing that I think is most important about this is we now live in a culture where we have advertisers essentially creating a kind of insecurity because insecurity causes people to spend money they otherwise wouldn't. That insecurity has women trying to capture male attention by broadcasting hotness, which of course works because men have a hard time ignoring hotness. But what I think women often don't understand is that getting a man's attention by broadcasting hotness has him in the frame of mind of the second reproductive strategy, and it is actually counterproductive to getting his attention for the first reproductive strategy, because men have historically, this is, by the way, this is where I'm going to get in huge trouble with people, because this is going to sound like an accusation. Really, I'm just trying to describe what has been, and then we can talk about what we should do about it. But a woman who values herself highly in reproductive terms will not leap on a sexual opportunity just because it's available, because what's at stake is so great historically for women. This is not true anymore because of birth control, but historically it would be true that a sexual interaction is basically baby roulette, and baby roulette is a dangerous game to play. So men are interested in both of these reproductive strategies, but they are not interested, they are not paradoxically searching for them in the same individual. لماذا تحدد اللبس الضيق أو الشعر؟ لماذا؟ في رأيي تاني حتى الدين كنظام تأقلمي اللي يكون في المدرسة يديروه مثلا في الحصة تاع التربية الإسلامية ولا التربية الدينية. أساتذة تاع التربية الإسلامية قادر تاني يكون عندهم يديرهم دي فورماسيون بيكون عندهم اطلاع على الدين، ماشي غير من منظور ديني، الدين من منظور تطوري باش يفهموا الناس نيشان الفائدة تاع الدين، ماشي غير يأمنوا به هكا بلا ما يعرفوا واش الفائدة تاعه، إلا يشوفوا الفائدة تاعه الاجتماعية من منظور موضوعي، من منظور علمي، باه الناس تكون عندها فكرة عامة بالفائدة اللي كاينة في النظام الاجتماعي السائد، وباللي كاين سلوكات تأقلمية تجي مع الدين. هاد السلوكات هي اللي الناس تقرا تعرف الفائدة تاعهم نيشان. هذا تحرش جنسي، كيف يكون كلمة يقولها الرجل تعد تحرشا وفعلا تقوم به المرأة واقعا لا يكون تحرشا؟ بالنسبة تاني النقطة تاع الضغط المجتمعي على الضحية اللي هضرنا عليه تاني، والجرائم تاع الشرف والخوف من نظرة تاع المجتمع وهاد الصوالح، هاد العقليات اللي هي في الأصل تاعها شغل الأصل تاعها أصل قبلي، وعادة يبروها أصحابها بالدين. هي في الصح ماشي صعيب باش تجرمها بالنصوص الدينية. تما هنايا الحل شغادي يكون الحل هو باش دير تاني التوعية هنايا، بصح غادي يكون باللجوء للريليجيوس اوتوريتي. مثلا في الموضوع تاع التحرش كاين اللي في الخطاب تاعهم تاع الأئمة والشيوخ وكاع كاين اللي يميلوا أكثر باش يلوموا غير المرأة، بصح كاين تاني اللي عندهم خطاب اخر اللي يجرم التحرش والاعتداءات وكاع. الى هذا الخطاب تاني يتحط اكثر في الواجهه، مثلا في مصر اللي وصلوا معدلات كبار بزاف للتحرش وكاع، بدا يبان عندهم تاني هذا الخطاب اكثر. التحرش لا دين له، لا بيفرق لا بين منتقبه ولا بين محجبه ولا بين
واحدة يعني ماشية في الشارع كما ذكرنا يعني، أو في الطريق أو في البيت. تما هادو تاني يليق يبانو أكتر في الواجهة باش الخطاب تاعهم يبان أكتر ويكون عنده تأثير. هنا تاني باش العقلية تاع الناس تتبدل، ما توليش تلوم الضحية. اوكي، مالا هادو هما الحلول. هضرنا على الحلول على المستوى الجيني، وهضرنا تاني على المستوى الثقافي. المستوى الثقافي كاين اللي متعلقة بالدين، وكاين لي سياسات اجتماعية اللي تطبق. هي كل سياسة اجتماعية جديدة غادي يكون عندها تبعات اللي غير متوقعة. شغل هذه حاجة مفروغ منها، كاين واحد العفسة اسمها law of unintended consequences. كي تخرج فيها كأي نظام معقد ما غاديش تتحصل غير الحاجة اللي باغيها، غادي يصراو صوالح يمشي متوقعينهم. ساعات تبان لي بلي هادو هما الحلول، افضل حلول اللي فيهم اللي عندها احتمال اكثر التبعات تاعها يكونوا ايجابية. اختيار تاعي لهذه الحلول كان مبني على المقارنة بين الكوست والبينيفيت بناء على المعطيات والدراسات العلمية الحالية اللي قريتها. من بين الحلول العقابية اللي تفاديت نهضر عليها هي الحل تاع الكاستريشن بالنسبة للمغتصبين المتسلسلين. كاين بعض الدراسات الصغيرة اللي تبين فعالية تاعها، بصح ماشي بالضرورة نقدروا نعتمدوا عليها خاطرش مازال العينات صغيرة بزاف. كاين باكستان وحده تاني من الدول اللي عندها معدلات كبيرة في الاغتصاب وتحرشات وكاع، تاني على ما يبدو انها بدات تطبق فيه. بصح الحاجة اللي تضحكك هي ان المنظمات تاع الفيمينيست هما الولا اللي انتقدوا هذا القرار باسم حقوق الانسان، خاطرش هذا الاجراء السياسي تاع كاستريشن مبني على النظريه اللي تقول بلي الدافع الاساسي وعندها علاقه بالغريزه تاع التكاثر. هذا الحل ديجا كان مقترح في الكتاب تاع The Natural History of Rape، واللي ما يتوافقش مع النظريه تاع الفيمينيست اللي تقول بلي لا، السبب هو الباور، هو السلطه الذكوريه. تصدقوا مع الوقت تشوفوا النتيجه تاع التجربه هذه تاع باكستان. تاني اللي بغى يشوف افضل الحلول المبنيه على النظريه تاع الفيمينيست، هذا ريبورت من البرلمان الأوروبي خرج في 2013، جمعوا فيه أفضل الحلول تاعهم، الحلول المخيرين قاع تاعهم مجمع هنايا في الرابور هذا. قاع هاد الحلول بما أنها مبنية على النظرية هذيك تاع باور تاع الفيمينيست، الهدف تاعها هي المساواة بين الجنسين. هذا ما كان كي تقرا تشوف بلي بالنسبة لهم ما كانش قاع أسباب بيولوجية، ما يهضروش قاع على الحلول اللي هضرناهم في هذا الفيديو. كي تشوف النتائج ما كانش كاع وين تلقى بلي المستوى انخفض. كاين هنايا كيس ستاديز هضروا على شحال من بلاد، استراليا، الولايات المتحده، المكسيك، ما كانش كاع وين تشوف بلي المستوى انخفض، ما عدا في جنوب افريقيا هنايا اللي هي محتله المرتبه الاولى عالميا في معدلات الاغتصاب، وين سجلوا انخفاض شويه في الجرائم ضد النساء بنسبه 3% في 3 سنوات من 2009 ل 2012. انخفضت هنا ب 3%، بصح كان ارتفاع في الجرائم تاع القتل ضد النساء اللي زادوا 5%، ودارين تاني بلي الجرائم الجنسية ضد الأطفال زادت تاني بنسبة 2.6%. في كاع هذا التقرير كان غير هذه النقطة الإيجابية الوحيدة اللي شفتها فيه. بتعرف بلي المشكل تاعهم تاع الصح ماشي في التحرش والاعتداء بحد ذاته، وإنما في الأفكار الإيديولوجية هذه اللي راهي تنتشر عندهم واللي باغيين يطبقوها بزيف، واللي حسب المؤشرات الحالية غادي تؤدي بالمجتمع تاعهم إلى الانهيار قبل ما ينجموا يحلوا كاع هاد المشاكل. هاد النقطة دوك نهضروا عليها أكثر في الفيديوهات الجايين. شفنا كنت تفكروا في الفيديو تاع السيلف ريجوليتين سيستم، شفنا كي يبدا المجتمع ينهار، كي يكون كاين انهيار مجتمعي. نشوفوا بلي واحدة من المؤشرات اللي تبان هي بلي الجرائم تاع الاغتصاب والتحرش بالإناث تزيد. هذه واحدة من المؤشرات تاع الانهيار المجتمعي. بغيت نكمل بهذا المقطع من الكتاب تاع مالك بن نبي اللي نشوفها بلي وصف صح شرع صاري. مالك بن نبي شاف بلي افكار عندها بيئه تاعها خاصه بها، قادر تكون هذه الافكار قادر تكون تكيفيه ولا قادر تكون ثاني قاتله. في هذه الحاله ملي تكون قاتله غادي تحرر كاع الغرائز هذه الاوليه، والجانب هذا الثقافي يختزل غير في الماديات، يعني غير في الاشياء الماديه. غادي نخليكم دروك تسمعوا هذا المقطع، بصح كي تكون تسمع دي في حسابك بلي هذا المفهوم تاع انتشار الافكار التكيفيه والقاتله من المفروض جابها ريتشارد دوكنز كيهضر على البارازيتيك ميمز في الكتاب تاع ذا سيلفيش جين في 76. والكتاب هذا تاع مشكلة الأفكار في العالم الإسلامي خرج قبله ب6 سنين، خرج في السنة 70. أما في المرحلة الثالثة فإن الغرائز تتحرر، وعندها تتوقف قدرة التكيف الأصلية، ويختزل العالم الثقافي إلى مجرد عالم أشياء. هنا تقوم الطاقة الحيوية بتفتيت المجتمع بعد أن تكون قد تحررت تماما، وذلك بإلغاء شبكة روابطه الاجتماعية، محطمة نسقها المنظم إلى جمهرة من النشاطات الفردية المتناقضة، أو تلك التي تقوم بها جماعات صغيرة. وهذه هي الظاهرة التي رآها الماركسيون في صورة صراع الطبقات. ومهما يكن من أمر فإنها نهاية حضارة، ولا يستطيع المجتمع أن يتابع مسيرته بعقول خاوية أو محشوة بأفكار ميتة وضمائر حائرة وشبكة من الروابط المتهدمة ليس تجمعها وحدة، مجرد سخرية. إنها فكرة ميتة
لكن الأمر الأدهى عندما نبدأ إحياء عالم الثقافة المحشو بالأفكار الميتة بأفكار قاتلة مستوردة من حضارة أخرى. فهذه الأفكار التي أضحت قاتلة في محيطها تصبح أكثر فتكا حينما نستأصلها من ذلك المحيط، لأنها تترك بصفة عامة مع جذورها التي لا يمكن نقلها ترياقا يتأقلم به ضررها في وسطها الأصلي.